كنت وأنا أدرس الفرنسية لم أشعر بذلك. سيسخر السيد دوفارش مني. ولهذا فإن زوجة رئيس البلدية ومعها بعض الشخصيات من المجلس البلدي سيحضرن ويفحصن طريقة تدريسكن. يجب أن تبرهن على مستوى جيد. هل هذا مفهوم؟ نعم. هل أصبح الدرج نظيفا الآن؟ نعم. سيحضر أشخاص مهمون، هيا نظفيه جيدا. حاضر أنسة مولي. صباح الخير آنسة سالي. صباح الخير يا سيد دوفارش. حسنا، دائما تنظفين، إنك نشيطة. على كل، هل درست الفرنسية جيدا؟ نعم، كنت أدرس أغلب الأوقات في الكتاب. هذا جميل جدا. شكرا على الكتاب سيدي. لا داعي لهذا، فهي المساعدة الوحيدة التي أستطيع تقديمها لك. أنا متأكد أن الله سيمد لك يد العون. وداعا. بونجور ديموزيل. بونجور يا دوفارش. أول عمل سنقوم به اليوم هو تكملة الدرس الماضي. حسنا سيدي. Il fait beau, n'est-ce pas? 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 Oui, il fait beau temps, monsieur دوفارش. هذه رسالة. شكرا لك. ادخل. هذه رسالة الأنسة منشن. استلميها إيميليا. نعم، شكرا لك. يا إلهي، إنها من زوجة رئيس البلدية. ماذا؟ أنا متأكدة أنها المساعدة المالية التي طلبتها على ما أعتقد. أتمنى ذلك. يا إلهي، ما الأمر أختي؟ بالنسبة لزيارة اليوم تقول أنها تتوقع. يا إلهي، المساعدة آتية، أليس كذلك؟ اهدئي قليلا. إنها تقول في الرسالة: أتشوق أن يقدم للضيوف اللغة الفرنسية الرائعة للطفلة التي كانت مسؤولة عن تلميذات الصف حينما زرتكم. زوجة رئيس البلدية تتذكر أن سالي كانت مسؤولة الطالبات. هذا مشرف. إيميليا، ما هو المشرف؟ سالي ليست الآن مسؤولة عن التلميذات وليست حتى طالبة. إن هذا صحيح. أختي، ماذا ستفعلين الآن؟ لا أدري. لا أدري ماذا سأفعل. إذا أخبرناها أنها تركت الدراسة فإنها ستغضب، وسيصبح من الصعب أن نحصل على معونة. إذن لماذا لا نقول لها الحقيقة؟ ماذا؟ الحقيقة؟
نعم، والدها اشترى من جماماس وأفلس ومات بسبب الحمى في الهند، ومن ثم ها هي تعمل كخادمة في المعهد. دعينا نقول الحقيقة يا أختي. اسكتي. إذا علمت ماذا تعمل سالي الآن فإن المعهد كله سينهار كاملا والإعانة. ماذا تريد الآنسة منشن مني؟ أختي تريد التحدث معك بموضوع سيد دوفارج. الآنسة منشن تريد ذلك؟ نعم. زوجة رئيس البلدية تتذكر لغة سالي الفرنسية، ولهذا أنا مرتبكة أكثر، لأني لا أستطيع أن أدع سالي تدخل الصف. لكن آنسة منشن، آسف لأن أقول إن لغة أي تلميذة أخرى في الصف لن تعجب زوجة رئيس البلدية. آنسة منشن، بماذا تفكرين؟ في هذه الحالة يجب أن تسمحي لسالي. أسمح لها بماذا؟ أن تقوم بدور ممثلة تلاميذ الصف. ماذا؟ تلعب الدور؟ هذا صحيح. من المؤكد أنها ستريهم مواهبها باللغة الفرنسية إذا سمح لها. إيميليا، استدعي سالي. حاضر يا أختي. ما هذا؟ نحن مشغولون جدا، هيا ابعديها بسرعة. نعم آنسة مولي. سالي، بعد الانتهاء من هذا ستذهبين للتسوق، سمعتي؟ حاضر كما تريد. باكي، ضعيه هناك بسرعة. نعم. أنسة سالي، الآنسة منشن تريد أن تراك. ولكن سأذهب للسوق لشراء الأغراض. لا يمكن تأجيلها. هيا. حسنا آنسة إيميليا. حسنا آنسة سالي، ولهذا السبب قررت أن تلعبي دور المسؤولة عن تلميذات الصف اليوم أمام الضيوف. مسؤولة؟ أنت لا تعترضين، أليس كذلك؟ نعم آنسة منشن. إيميليا. نعم يا أختي. إنها لا تستطيع الظهور هكذا أمام زوجة رئيس البلدية بهذه الملابس. تدبري أمرك باستعارة ملابس إحدى الفتيات. حاضر. هذا كثير. صحيح. نعم. هدوء يا أنسات، أرجوكم هدوء. هذا فقط خلال تفحص زوجة رئيس البلدية دروسكن. سالي ستقوم بدلا من لافينيا بذلك. تفهمن ذلك أليس كذلك؟ هذا كثير على لافينيا. هذا صحيح. هذه قساوة أن يسمح لها أن تعمل كبديلة. أنسة لافينيا، أظنك تفهمين.
آنساتي، من منكن تعير الآنسة سالي ثوبا؟ بالطبع سيستعمل خلال الفحص ويعاد إذا كان ممكنا. أرجوكم. آنسة لافينيا، لديك ملابس كثيرة، ما رأيك أن تعيريها واحدا؟ للأسف آنسة إيميليا، يبدو أنني كبرت خلال الفترة الأخيرة، لذا ثوبي غير مناسب لها. لسوء الحظ لا حل لهذا. ماما سالي، البسي ثوبي. لوتي، لماذا تضحكن؟ هذا عيب. أنا كبرت وماما سالي تستطيع أن تلبس ثوبي. إذا لم تمانعي البسي ثوبي. مستحيل، سيكون فضفاضا. شكرا لك أرمينغارد، أنا راغبة باستعارته منك. إنني سعيدة. شكرا أرمينغارد. آنسة سالي، بدلي ملابسك بسرعة هيا. نعم آنسة إيميليا. أهلا بك سيدتي. شكرا. تفضلوا. الآن سنبدأ دروسنا الفرنسية. آنسة سالي، اقرأي الصفحة 12. نعم سيدي. إنها الطفلة التي شاهدناها خلال زيارتنا الأخيرة. سمعي من الذاكرة إن استطعت. نعم. هل تستطيع؟ ومعنى ما قلت، من هو الذي يحبك أكثر؟ أبوك، أمك، أخوك أو أختك؟ لكن أنا لا يوجد عندي أب أو أم أو أخ أو أخت. ستسألوني ماذا سأقول لكم في هذا اليوم؟ أرجو أن توفق آنستي أمام الضيوف. أحب الغيوم، الغيوم التي في السماء هناك. كم أحب الغيوم الرائعة. رائعة يا عزيزتي، ممتازة. كان يجب أن أقول إن هذا المعهد يعطي أهمية كبرى لقراءة الأشعار الفرنسية. كيف وجدت القراءة؟ يمكنك أن تفتخري بهذه التلميذة. كان طليقة لساني مثل سيدة فرنسية في اللفظ والترنيم. هذا واضح. من هنا أرجوك. ماما سالي. ماما سالي، أنت رائعة بالفرنسية. شكرا لك لوتي. هذا صحيح سالي، لغتك الفرنسية جميلة دائما. أنت لطيفة. شكرا لثوبك. لا داعي لذلك، أنا في خدمتك. أنا سعيدة. عزيزتي أرمينغارد، يا ليتنا نتعلم اللغة الفرنسية من ماما سالي. أنت مجتهدة لوتي. لا تستطيع أن تعلمنا. سالي
لعبت دور بديلة عن ممثلة التلاميذ ليوم واحد فقط. ستذهب مرة أخرى إلى المطبخ. سالي ماذا تفعلين هنا؟ اذهبي ونظفي. نعم آنستي. على كل آنسة منشن. نعم سيدتي. لا أظن أنه من سياسة المعهد أن تلميذة رائعة باللغة الفرنسية تعمل شيئا آخر، أليس كذلك؟ ماذا تعنين بهذا؟ مثلا تسمحين لها بتدريس الأطفال الخطوات الأولى بالفرنسية. أظن أن الآنسة سالي تستطيع ذلك. ما رأيك سيد دوفار؟ أنت على صواب سيدتي. السماح لسالي بتدريس الأطفال؟ أظن أن أمرا كهذا ضروري لإدارة مدرسة، أليس كذلك؟ لم أنتبه لهذا ولم أحاول من قبل. من المؤكد أنني سأفعل. جاءت لتناديها. فيكي ما الأمر؟ آنستي، حصل أمر مهم. بناء على اقتراح من زوجة رئيس البلدية ستصبحين مدرسة اللغة الفرنسية. ماذا؟ ماما سالي ما أسعدني. سالي ستصبح معلمتي. هاي معلمتنا ماما سالي، ما أسعدني. سالي طمني إلى مجموعة الأطفال مع لوتي. هلا فعلتي؟ أنا لست جيدة باللغة الفرنسية. أرجوك سالي. طبعا أرمينغارد. عزيزتي سالي، قررت أن أسمح لك منذ اليوم بتدريس الأطفال اللغة الفرنسية بسبب عطفي عليك. يجب ألا تنسي ذلك. طبعا لا أنسى من شيء. يجب أن تعبري عن شكرك. نعم، شكرا لك أنسة منشان. وشيء آخر، مع أنك ستدرسين الفرنسية إلا أن وضعك الاجتماعي لن يتغير وأعمالك لن تقل. يا أختي، يجب أن تظلي تعملي في المطبخ كالسابق. هيا، إلى متى سترتدين هذا الثوب؟ يجب أن تلبسي ثيابك العادية وتعودي للعمل. حاضر أنسة منشان. مرحبا ميسيو دوفارش. عزيزتي سالي، ها قد عدت. أنت الذي أقنعت زوجة رئيس البلدية لكي أدرس الأطفال اللغة الفرنسية، أليس كذلك؟ لا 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 سالي، أنا متأكد أنها إرادة الله القدير. ما هي تطلعاتك؟ أن
أصبح معلمة. معلمة؟ أحقا تريدين ذلك يا سالي؟ نعم، حينما فكرت بعد موت أبي عما سأفعله حينما أكبر فكرت في التدريس، ولهذا أنا سعيدة للتفكير بأنه سمح لي بتعليم الأطفال. فهمت، وأنا سعيد لهذا. سأبدأ اعتبارا من الغد بتدريس لوتي والأخريات الفرنسية. لابد أن السيد دوفارج سهل لي الأمر بالعودة للدراسة في الصف. كم أنا سعيدة. للأسف الفرحة لا تدوم في قلب سالي، فسرعان ما أخبرتها الآنسة منشن أن تعود لعملها السابق، وتتعرض سالي لسخرية بعض الطالبات وتكتم ألمها بصمت في صدرها. أنا